سلامة. في الفيديو هذه بنشوفوا كيفاش نصبوا السي سي سامبل باش نستعملوه في اي سيرفر في اي بي. ندخل لجوجل، فما السي سي سامبل كان موجود في ستوري ولا بالفلوس. دونك باش نكتبوا سي سي سامبل بوا ا بي كا. هذه الاكستنسيون تاع الاندرويد. تطلع لك هذه داونلود، كونتينيي، اوتوريزي. هذا تليفوني هكا. اوكي، نستناو تكمل تيليشارجمون تاعها. كمل التيليشارجمون تاعها، ننستالوها. شوية ما حبش يصبها. Votre appareil et vos données sont vulnérables aux attaques. Application. نقر السويفون انستالي. اوفرير. هذه الابليكاسيون تنجم تستعملوها. لهنا نعملو انجستري، باش نعمل اجوتي كونت، نهبط الافونسي في النون دو كونت. مش تعمل النون دو كونت اللي عندك، مثلا نمرو التليفون اللي حطيته، ولا في السيرفر استيريسك ولا الاستيك اللي هو لهنا لادريس اي بي في السيرفر. لونتيليزاتور حطيته، المود باس اللي حطيته. ميرسي بور فوتر اتونسيون. فما سامحوني، وفما الاخرى زوابر، تلقاها في البلاي ستور. تجي لهنا تكتب زوابر. وانا هذا زوابر لايت بار اكزومبل. في بالي بيهم اورانجي، ما نعرفش كرو تبدل، والا تدخل السيت اوفيسيال نتاعو. خلي هذاك تيليشارج السيت اوفيسيال نتاع زوابر. لا اله الا الله. تدخل السيت، داونلود، لهنا ويندوز ماك اندرويد. طيح لك ديريكت في بتاع الاندرويد. ديجا هو بالفلوس. نولو نحنا واش نعملو، نكتب زوابر برو في الجوجل. زوابر برو ابيكا، تحايلوا عليه. شفتوه وين؟ نجي هكذا ونهبطوه جراتوي. كونيكسيون رزينة شوي. تيليشارجي. اوكي،
فما برشا موجودين راهم على الواحد يخدموا كل نورمالمون. لا اله الا الله. من بعد لهنا تعمل سويفون تنستال كونيكسيون بليده شوي. نورمالمون تو هكا تو تشوفها في ساعة تتعمل. ميرسي بور فوتر اتونسيون، و ان شاء الله ربي يوفقك.